السلام عليكم. المرة اللي فاتت اتكلمنا عن الكاش واتكلمنا عن الاستراتيجيات بتاعت الكاش وعرفنا ايه هو الكاش واتكلمنا عن 4 استراتيجيات مختلفة في الكاش، وصولا بالتريد اوفس الخاصة بالكاش وامتى نستخدم الكاش. النهاردة ان شاء الله هنتكلم باستفاضة عن اللارافيل كاش وايه هي الدرايفرز المتاحة في اللارافيل اللي نقدر نستخدمهم. وطبعا من اشهر هذه الدرايفات هي الميم كاش والريدس، بس الريدس بالنسبة لنا هو المين فوكس بتاعنا لأنه هي تعتبر هي الأشهر حاليا والأكثر استخداما. فخلينا سريعا نروح سطب بروجكت جديد لارفيل. فخلينا أنا كريت بروجكت سريع. البروجكت دوت خلينا ان احنا نقول ان انا كريت فايل دوكر داش كومبوز. انا السيت اب 100% هيبقى على الدوكر عشان اكون الانفايرمنت بتاعت الريدس بشكل كامله، سواء اللارفل ابلكيشن بتاعي، سواء الداتابيز الماي اس كيو ال بتاعتي، الانجن اكس، الريدس. تمام. فكل السيت اب بتاعنا اللي ما تعملش قبل كده على الدوكر، هي الدوكر دي بيئه محاكاه لبيئه السيرفر. يعني زي بنشغل فيرتشوال ماشين جوه الماشين بتاعتنا عشان نرن البروجكت بتاعنا، بحيث انه بنحاكي البيئه الفعليه اللي هيشتغل عليها الابلكيشن بتاعنا. طبعا ليه مميزات كتير، واكيد في وقت من الاوقات هنتكلم عن شرح ازاي نقدر نعمل نعمل كونتينر خاص بالابلكيشن بتاعنا، عشان ده هينفعنا في السي اي سي دي في المستقبل. بس سريعا خلينا نقول الدوكر بتاعي عباره عن ايه. عباره عن الابلكيشن بتاعي، هو الابلكيشن هو ده الخاص باللارفل. عندي الانجن اكس، وده البروكسي اللي هيستقبل الريكوستس ويحولها للابلكيشن بتاعي. عندي السيت اب للماي اس كيو ال، عندي السيت اب للريدس، عندي السيت اب للريدس كوماندر، ودي اليو اي اللي انا هقدر اشوف فيها الريدس الكاشد ايتمز جواها او الكونفيجريشن. وعندي بي اتش بي ماي ادمن اللي هتخليني اشوف الماي اس كيو ال الداتابيزز بتاعتي. وفي الاخر عندي الفوليومز 2، واحده للماي اس كيو ال واحده للريدس. تمام. والنيتورك بتاعتي هي نيتورك واحده موصل بيها كل السيرفيسز التانية. الفايل الاساسي للدوكر فايل بتاع البروجكت بتاعنا هو عباره عن ايمج من بي اتش بي 8 و5. هو لسه اصدار ار سي، لسه ما بقاش ستيبل لحد دلوقتي، بس انا قلت يعني منه ان انا اجرب كان الاوبشنز الجديده اللي طالعه في ال 8.5. تمام. وسيت اب عادي جدا، بسطب اللينكس ب سطب الاكستنشنز الاساسيه معايا في اللينكس. وبسطب، هتلاقي عندي مراحل بسطب ريدس وبفعلها. تمام. بعد ما فعلتها، بعد كده ان احنا خلاص بنعمل الكمبوزر، بنسطب بالكمبوزر بتاعنا وننقله في الفايل الباس بتاعه، الاكسكيوتابل باس بتاعه. وبعد كده بننقل الداتا اللي موجوده جوه الفولدر هنا على الفي ام اللي هتشتغل عشان البروجكت يشتغل من عليها. وبعد كده بنرن الكوماند اللي هو البي اتش بي داش اف بي ام على البورت رقم 90 سوري 9000. فدي البنية الأساسية للفايل بتاع الدوكر فايل بتاعي. لو الدنيا بالنسبة لك متلخبطة، مش شرط تركز فيها أوي دلوقتي، والدوكر فايل ممكن هنتكلم برضو عليه في المستقبل. الانجن اكس برضو من ضمن الإعدادات، برضو ما تركزت فيها أوي، بنتكلم فيها إن هو الطلبات اللي هتجيلي على المسمى بتاع السيرفيس بتاعتي ايه على البورت 9000 هنوجهها للوكيشن ده. هو برضو ده من ضمن الكونفيجريشن مش اكتر، 3 فايلات دول. بعد كده لو هنروح لملف الانفايرمنت بتاعي، انا هنا باي ديفولت الكاش ستور بتاعنا بينزل، اعتقد بينزل يا فايلز او داتابيز، اعتقد داتابيز. تمام. انا بس غيرتها للريدس. هي لو داتابيز احنا محتاجين، لو انت هتستخدم الكاش بتاعك كداتابيز، محتاج بس هترن الامر، واكيد كده كده بترنه في الاول، اللي هو البي اتش بي ارتيزن مايجريت، عشان يرن المايجريشن بتاعت الكاش بتاعك ويسيت اب الجدول في الداتابيز. تمام. الكونفيجريشن بتاعت الريدس حطيتها هنا، والدنيا كده معايا تقريبا
خلاص شبه الكونفيجريشن مظبوطة معايا. فكل اللي أنا هحتاجه هروح للفولدر اللي فيه الفايل دوكر كومبوز، وهنشغل الدوكر عندنا. حصل ايرور، الاند بوينت بتاعت الماي اس كيو ال متاخده. طيب انا هو كده في الغالب، بس الاباتشي عندي الاباتشي بتاع الجهاز والماي اس كيو ال، هي الماي اس كيو ال تحديدا هي واخده نفس البورت، فانا محتاج انزل الماي اس كيو ال. فدقيقه واحده وهرجع للفيديو مره تانية. نزلت السيرفيس بتاعت الماي اس كيو ال والسيرفيس بتاعت الاباتشي، وهنجرب نعمل اب تاني. هو بعض السيرفيسز عندي هتطلع هي بالفعل اب، بس خلينا هنرن الامر بتاع الاب مره تانية. ابتدى يستارت، هو كده ستارت بشكل فعلي. فخلينا نجرب السيرفيس الاولى عندنا الاساسيه الخاصه بالاب. قلنا هي هتستقبل على اعتقد 9000. يلا هنشوف هي شغالة على البورت رقم. عندي 8000، أنا عايز 8000 9000. أعتقد هي 8000، وهو داخليا هيحولها 9000. يخلص بالفعل. خلينا نقول ان هو المثال ده كله متكريت بالاي اي، وده كنا هنناقشه بعدين. بس هي كده السيت اب بتاعي مظبوط. هنشوف الماي اس كيو ال كمان، هي شغاله البي اتش بي ماي ادمن شغاله على البورت 8080. برضو نفتحها ونتاكد انها شغاله معايا. لوكال هوست 8080، وعايز اتاكد هي بالفعل الماي اس كيو ال شغاله على 8080 البي اتش بي ماي ادمن سوري. اشوف الداتابيز المتسطبه، والداتابيز بتاعت الكاش كمان نازله معايا وشغاله زي الفل. تمام، هنجرب برضو الكوماندر ريدس كوماندر على البورت 8081. كده الدوكر قايم معايا بكل حاجة مظبوطة. الريدس بالماي اس كيو ال باللارافيل. خليني سريعا نقول كده تقريبا الكونفيجريشن بتاعتنا شبه مظبوطة. خليت الاي اي، طلبت من الاي اي يكتب لي بعض الاكزامبل، حتى فيها بعض الاخطاء انا ما رضيتش اعدلها ولا راجع عليها. اديته بعض الافكار اللي انا عايز انفذها في الاكزامبل في الشرح بتاعنا النهارده، وهو كتب لي كل حاجه. فخلينا ان احنا هنشوف كل اكزامبل هو كاتبه ازاي، وايه هي البيزكس بتاعت الكاش بشكل عام. بس مبدئيا الكاش الكونفيجريشن الاساسيه بتاعت الكاش هتلاقيها عندنا في الفايل اللي اسمه اللي موجود جوه الفولدر بتاع الكونفيج، اسمه cache دوت بي اتش بي. فهنا بيحدد الفايل، بيحدد الديفولت كاش درايفر بتاعنا او الكاش ستور. هو باي ديفولت بياخد الداتابيز، بس بيروح للانفايرمنت بيشوف الكاش ستور. فلو رحنا للكاش ستور عندنا هنلاقينا ان احنا مختارينها ريدس، فبالتالي بيوفر رايت على الديفولت فاليو بتاعته. تمام. فالستورز هنا عندنا نشوف عندنا الاري داتابيز، عندنا الفايل، عندنا المين كاش، عندنا الريدس، عندنا الداينامو دي بي، واوكتان حقيقي ما اعرفش اوكتان، وعندنا مينجو. حتى المينجو ليها درايفر بس هي مش موجود هنا. خلينا نقول الريدس عندنا بنتاخد بعض الكونفجريشن الاساسيه زي الكلاينت عندي نوع من اتنين، يا الا البي اتش بي ريدس يا الا البيريدس. تمام، بنديله الريدس هوست، الهوست بتاعي اللي هو الاي بي او الدومين بتاعنا، وكون ان احنا بنرن من جوه الكونتينر، فانا مديله اسم السيرفيس هو بيستبدلها من جوه الكونتينر بالاي بي. نديله الباسورد ونديله البورت بتاعنا، ودي الاعدادات الافتراضيه بتاعت الريدس عشان يشتغل معايا بدون مشاكل. خلينا نقول الاري هي بنستخدمها بس فقط للتستنج، مش اكتر من كده. او محتاجها في بعض الحاجات ان انا اكيشها على مستوى الريكوست، فانا ممكن استخدم الاري. تمام.
في الحالة دي ممكن تستخدم الفايل طبعًا بالنسبة لي أفضل. عندك الdatabase، بعض الاختيارات ممكن نختار فيها الdatabase، بس بنسبة كبيرة أنا برضه ما باحبش أتجه لاتجاه الكاش بتاع الdatabase. بس وكل حاجة بقى ليها configuration بتاعتها، سواء الmeme cache سواء الDynamoDB. DynamoDB هي service تابعة لأمازون AWS، والMongoDB أكيد كلنا عارفينها، هي الDynamoDB زيها زي الMongoDB. هي الNoSQL database. دي الconfiguration الأساسية. خلّينا نقول مع أول مثال، أنا طلبت من الAI تحديدًا من Claude يcreate لي مجموعة examples بتشرح الbasics بتاعة إيه الcache، إزاي نضيف الcache، إزاي نحذفه. تمام، وهو كتب الexamples دي كلها، وحتى كتب لنا الصفحة اللي بتعرض الexample دي عشان لو حابين نجربها كمان. خلّينا نقول الexample الأولاني معانا بيقول تمام، إحنا عشان نستخدم الكاش قدّامي طريقة من الاتنين، يا إلا أستخدم الفساد بتاع الكاش اللي هو الفساد بتاع الكاش، يا إلا باستخدم الكاش helper اللي هو الfunction بتاعة الكاش. فعندي هنا الitem الأولاني اللي حصل له كاش اسمه اللابتوب، هنتأكد هل هي دي اهم، ده اللي هو اسمه product 1 هيبقى فيه اللابتوب. أوكي، الitem التاني هيبقى فيه أحمد. أوكي، هيبقى في أحمد. ولو نلاحظ فوق هنا بيقول لك الTTL اللي هو المدة بالثواني اللي هيفضل موجودة هي في الكاش، كان ناقص له 6 ثواني، يعني مفترض لو عملت refresh اختفى اللي تحت، واللي فوق ناقص له 51 ثانية. كل ما باعمل refresh هيقل لحد ما هيختفي خالص. ودي ميزة موجودة في الRedis عندي، إن هي automatic بتflush الداتا، أو بتinvalidate الداتا، أو بنخليها إن هي بتمسح الداتا اللي بقت ستيل بالنسبة لنا. احنا قلنا لها هتفضل هي متكيشة لمدة 60 ثانية 120 ثانية، اوتوماتيك بعد ما يعدي 120 ثانية بتمسحه من الكاش عندها. كده استعرضنا الطريقتين بتاعت ان احنا ازاي نستخدم الكاش، سواء بالفساد او بالهيلبر فانكشن. المثال التاني بتاعنا ازاي نبدل ما بين هل نقدر نستخدم اكتر من درايفر في نفس الوقت. في ميثود اسمها ستور، دي بتخلينا ننتقل ما بين الدرايفر والتاني، سواء الداتابيز عندي هنا مرة هستخدم، هو كلهم طبعا بنعمل بوت، مرة بنعمل ستور هنا في الداتابيز، ومرة هنا في الريدس، وهنا في الفايلات. الفايلات بالمناسبة بتتحفظ عندنا في الستورج، ماشي. الاب لا سوري، في الفريم ورك عندنا في الفايلات اللي اسمها كاش الداتا، هنلاقي فولدر هو دلوقتي فاضي. فلما هنرن المثال دوت، انا كمننا عندنا بس دلوقتي في الداتابيز المثال ده موجود هنا. هيحط الدي بي كي فاليو ان داتابيز. خليني احط عشان لو الفاليو القديمه ما اتمسحتش. ماشي اوكي. وهنا برضو والله انا قلت له اوكي، بس اللي فوق ما خدش باله. ماشي خلاص، حلو قوي كده. هنجرب المثال التاني ونبص معانا. طبعا لما هنعمل ريفريش هنا هنلاقي الريدس بقت فاضيه. هنعمل ريفريش هنا في ايتم قديم انا ممكن احذفه ممكن اسيبه، بس خليني ان انا سايبه، ان هو مكتوبه الفاليو ان داتابيز، هنضيف لها الكندي. والفايلات زي ما احنا شفناها دلوقتي كانت فاضيه. اوكي، فخلينا نروح هنرجع للصفحه اللي كان فيها الامثله اللي عاملينها بالكلود. استخدم اكتر من درايفر. هنفتح، هو حفظ الداتا كلها موجوده. هنروح للداتابيز اول حاجه، هعمل هو مسح القديمه وساب الجديده، وده كان سبب ان انا غيرت كلمه كاندي فاليو ان داتابيز. هنيجي هنبص عندنا هنا في الريدس، هنعمل ريفرش، هنلاقي في ايتم نزل لمدة 41 ثانية. ولو هنعمل لقينا اوتوماتيك هنا في فايل نزل لي جديد، كندي فاليو ان فايل. ودي الطريقة اللي احنا نقدر نستخدم بيها اكتر من ستور في نفس الوقت، او اكتر من درايفر كاش. يعني مش لازم اعتمد بس الريدس على طول الطريق، لا ممكن استخدم الفايلز معايا في بعض الاماكن، او الداتابيز بعض الاماكن، او الاري زي ما قلت، يبقى عشان لو على مستوى الريكوست الواحد عايز اكيش داتا، وبعدها الاري تتمسح من الميموري اوتوماتيك. تمام. المثال اللي كان بعد كده ان احنا بننسيت الديفولت داتا معانا، وانا بجيت الداتا
الفيديو اللي فات اتكلمنا عن ان احنا عندنا لما بنيجي بنعمل بنروح للكاش فبنهت الكاش بترجع لنا داتا. اوكي، في حالة ان الداتا ميس بتبقى الداتا فاضية. في حالة ان الداتا ميس هنا مع الفانكشن او الميثود اللي اسمها get ممكن نرجع معانا default data. في نفس الوقت ممكن يبقى عندي بدل ما اديله default data يبقى عندي closure function، والclosure function دي بترجع لي data معينة. وبنقدر في حالة ان هو ما فيش عندي الداتا دي مش موجودة عندي فبرجع له الداتا ككلوجر، سواء بقى كان في حاجة هنعملها بروسيس او لوجيك معين بترجع لي معايا هنا. خلينا في المثال اللي بعده. المثال اللي بعده احنا بنتكلم عن ان احنا بيقول لك الادفانس الاكزامبل اوف كاش هيلبر with different operation. عايز اقوله ان هو الكاش بيرجع بالديفولت. هنا الدقايق ضافها من الناو، من الفانكشن اللي هي ناو ضاف عليها دقايق. اوكي، ما اعتقد الاكزامبل ده ما فيهوش اي حاجه جديده. قال لك في ميثود برضو تانية عندنا إضافية اسمها الهاز. الميثود اللي اسمها هاز أنا لو حابب أعرف هل الكي ده اكزيست في الكاش ولا لأ بنستخدم كاش هاز الكي فلاني. تمام. عندنا ميثود تاني مش هتلاقيها في الدوكيومنتيشن اسمها الميسنج، هي عكس الهاز. دي بنروح للكاش بنقول له هل الايتم ده ميسنج ولا لأ، فبيرجع لك يقول لك هو ميسنج أو لأ. هنروح للميثود، هي ميثود لسه متضافة حديثا في اللارافيل وهي ريمبر. تمام. وظيفة الريمبر خلينا نقول هي بتروح بتشوف في الكاش الايتم ده اكزيست ولا لا. لو هو مش اكزيست بتروح للداتابيز تنفذ بعض الحاجات وتيجي ترجع تاني تحط الداتا في الكاش بالاسم ده. بمعنى انا لو حبيت ارجع مثلا سعر ايتم لمنتج معين عندنا في الداتابيز، انا هروح للكاش هل عندك سعر الايتم ده؟ لو ما عندوش هيروح للداتابيز يرجع سعر الايتم ويحفظه في الكاش، بحيث انا لو جيت اطلبه مره تانية خلال ال 3600 ثانيه اللي جايين يرد عليا من الكاش، ما يروحش للداتابيز، مش كل شويه هيروح للداتابيز. الميثود دي في ميثود شبيهه ليها اسمها ريمبر فور ايفر. استبدل هنا لغى الثواني وهيفضل فاكرها لحد ما احنا هنقول له فلاش للداتا دي او فورجيت دي. تمام. وهي نفس طريقه عمل ريمبر. اوكي. خلينا نروح في عندنا هنا كانت غلطه من الاي اي اللي هي الميثود اللي كانت اسمها فليكسيبل. طلبت منه، هي ميثود مضافه حديثا اسمها فليكسيبل، لسه مضافه تقريبا اعتقد في اللارافيل 11 او 12. هي وظيفتها خلينا نشوفها هنا. وظيفه الفليكسيبل بتعمل ايه؟ آه المثال قدامنا هنا. الفليكسيبل هنا وظيفتها، طبعا انا بعرض المثال من الدوكيومنتيشن لانه زي ما قلت هو الاي اي للاسف ما تعرفش عليه لان لسه مضافه حديثا اعتقد في لارافيل 12 مش 11 كمان. الفليكسيبل وظيفتها ايه؟ احنا رحنا قلنا الاكسباير للداتا دي بعد 5 ثواني. تمام. الطبيعي في الريمبر بعد 5 ثواني كان بيروح ايه؟ كان بيكسكيوت الداتابيز ويرجع القيم من الداتابيز ويحفظها في الكاش عشان افضل حافظها لمده ال5 ثواني اللي جايين اي ريكوست يجي ارد من الكاش على طول. بس العمليه دي ممكن تبقى بطيئه، ان انا اروح ان انا اجيب كويري من الداتابيز ممكن ياخد بعض الوقت. فالفليكسبل حلت الموضوع ده او عملت حل بسيط. قالت لو عدى 5 ثواني تمام احنا هنرد من الكاش طالما اقل من 10 ثواني، يعني من خلال 5 ثواني ل 10 ثواني انا هرد من الكاش. بس مع اول ريكوست هيجي لي خلال من 5 ثواني ل 10 ثواني انا هروح للداتابيز. طبعا انا هبعت الريسبونس بتاعي الاول لليوزر، بس في نفس الوقت هروح للداتابيز. اوكي، هاخد منها الداتا الجديده واحفظها في الكاش. ودي من خلال الديفرد فانكشن او اللي هي الاوبشن الجديد او الحاجه الجديده اللي ضافت في اللارافيل، ان احنا بنبعت الردود بتاعتنا الاول وبعد كده بننفذ بعض اللوجيك في سب بروسيس على الكوماند لاين او على السيرفر. والسب بروسيس دي ممكن تاخد وقت طويل جدا. المهم ان البراوزر عندي بياخد الرد اسرع، يعرضه لليوزر
والبروسيس دي بتبدا شغاله في الباك جراوند زي الكيو، بس هي مش الكيو. في فيديو كان بيشرح نقطة الديفر أو الكونكرنسي في اللارافيل. كونكرنسي جنبنا هنا في الدوكيومنتيشن أهي، والديفر فانكشن برضو بتقوم بنفس الوظيفة. فهنا الفكرة كلها إن في الفليكسبل دي هيجي لنا رد سريع جدا لحد ما الكاش يحدث نفسه خلال، لو عدى أكتر من 5 ثواني ولا زلنا تحت ال10 ثواني. طب لو فوق ال10 ثواني إيه اللي بيحصل؟ لا، هيجيب الداتابيز من الداتابيز بشكل مباشر. هنا دي الخاصة بالميثود اللي اسمها فليكسبل. وهنا طبعا حط اي ردود واي حاجه، فما كانش موفق الكلود في انه يجيب لي الميثود دي بشكل مظبوط. عندي الميثود اللي بعد كده اللي هي البول. خلينا نقول احنا عندنا البوت والجيت. البوت بحط في داتابيز، الجيت بتجيب بحط في الكاش. البوت بتحط في كاش، البول الجيت بتجيب من الكاش. البوت وظيفتها ايه؟ احيانا بنحتاج نحط الايتم في الكاش مره واحده، واول كونسيوم ليه بنشيله من الكاش. وفي الحالة دي هي بنستخدم البول، ما بنستخدمش الجيت. فمثلا نحط التمب توكن عندي، واول ما هعمل له بول بعد اللحظة دي هو هيختفي بين الكاش. ده الفرق ما بين البول والجيت. عندنا اكزامبل بتاع البوت تاني، بس هنا من خلال قال لك هنا مرة استخدمه بالسكند، ومرة هنستخدمه بالكربون، ومرة بالفانكشن اللي اسمها ناو، ومرة بالفانكشن اللي اسمها تايم. فبيوضح لك هنا الاكزامبل ده الطرق المختلفة انك انت بتدي العمر للكاش او فترة صلاحية الكاش قبل ما نعمل انفاليديت باكتر من طريقة، سواء بالثواني او بالكربون او بالداتو تايم. ميثود مهم جدا، وده سؤال انا بسأله في الانترفيوهات، بيعرفني اللي بيقرا الدوكيومنتيشن ومتابع الحاجات اللي فيه ولا لا. ايه الفرق بين الاد والبوت؟ احنا قلنا البوت بتحط في الكاش، الجيت بتسحب من الكاش، البول بتسحب من الكاش مره وتحذف. طب الاد بتعمل ايه؟ الاد بتعمل نفس وظيفه البوت، بشرط انه الايتم ما يبقاش اكزيست في الكاش. طب لو هو الاكزيست بتتجاهل الوضع. بمعنى لو عندي اليونيك كي ده موجود في الكاش سواء باستخدام الاد او البوت، لو هو موجود هو هنتجاهل السطر ده. طب لو مش موجود لا، هي هتكرشه بشكل عادي جدا. تمام، ده الفرق بين الاد والبوت. عندي الفوريفر. فوريفر احنا بنحط الكاش من غير عمر، بنقول له فوريفر افتكر الداتا دي عندي فوريفر. هي زي البوت، البوت بتاخد وقت والاد بتاخد وقت، لكن الفوريفر هي بتاخد الوقت بتاعها مفتوح لحد ما انا اعمل له فورجيت. فورجيت ايه هي فورجيت؟ الفورجيت ان احنا بنديليت الايتم معين من الكاش، تمام، مانوالي. مش لازم استنى الوقت بتاعه يكسباير، او لو هو فور ايفر فانا لازم اعمله مانوالي. يبقى ايتم هقدر اعمله اشيله من الكاش ايتم. طب انا لو عايز اشيل كل الايتمز اللي موجوده عندي، هتبقى عندي الفلاش. فلاش مجرد ما اقول له فلاش، طبعا بقى سواء حفظت بالفوريفر او بوت او باد، مجرد ما اقول له الكاش فلاش كل اللي فوق ده هيتمسح. ميزه تختص بها ريدس والميم كاش. الميزه دي هي التاج. انا اقدر كل مجموعه من الكاش اقدر ادي لهم اسم تاج، بحيث انا حبيت اعمل بعض الاوبريشن على التاجز دي، زي ان انا احذف تاج معينه بتاع اليوزرز. مش هروح اجيب كل الايتمز بتاع، واحتفظ طبعا بالبرودكتس او بالحاجات التانية. مش هجيب كل ايتم جوه اليوزرز واحذفه، لا، بالتاج هقدر يعني احدد التاج واقول له فلاش للتاج ده. فمن خلاله هيحذف زي ما موجود هنا كاش تاج البروفايل فلاش، هيحذف بس المتعلم عليهم في كلمة بروفايل. بس احذر استخدام هذه الميثود لأنها غير مدعومة إلا في الريدس والميم كاش أو الميم كاشت، وغير مدعومة في الداتابيس. فمجرد ما هتحطها أو تستخدمها يديك ايرور. ورقم 2 هي مش مذكورة في الدوكيومنتيشن زي الميسنج اللي احنا شرحناها فوق. التاجز والميسنج مش موجودين عندنا في الدوكيومنتيشن. الميمو. الميمو عندنا، خلينا عشان اتاكد من حاجه في الدوكيومنتيشن. الميمو
هي بتخلّيه إنه الdata دي بتحتفظ بالdata دي بشكل temporarily، تمام، الvalue دي في الmemory في الsingle request الواحد، زيه زي فكرة الcache الarray. يعني أنا على مستوى الrequest الواحد عايز أحتفظ بداتا معينة تتنقل ما بين كل الcontrollers اللي عندي، أو sorry، بين الcontrollers والservice والrepository والmodels اللي عندي كلها في مرة واحدة، فأنا هاستخدم الmemo. وأعتقد كمان على مستوى الjob، يعني لو عملت firing للjob فأعتقد هي تنتقل معايا. أنا مش متأكد من المعلومة أوي، بس أعتقد هي كمان هتبقى على مستوى الjob الواحدة. مش واضحة بالنسبة لي هنا، خلاص تجاهلوا المعلومة دي. خلينا نقول هي بتبقى على مستوى الريكوست الواحد. بتبقى موجودة، لا هي موجودة اهي. memory during a single request or a job execution. الجوب اكسكيوشن هو طبعا احنا ممكن نفاير الجوب والريكوست بتاعي خلاص انتهى، فلازال ان احنا الكاشد ايتم دي هتبقى موجودة معايا جوه الجوب بتاعتي دي الميمو. تمام. وحاجة حديثة برضو عشان ترجعوا لها وعامل عنها فيديو، عندي الكونتكست بتقوم تقريبا بوظيفة شبيهة جدا بالميمو. عشان كده انا ما كنتش متذكر الميمو قوي بتعمل ايه، لان هو حاليا اغلب الوقت بنستخدم هي الكونتكست عندنا، وفي فيديو على القناة بيشرح الكونتكست. ان شاء الله ممكن اسيب لكم الروابط اثناء الفيديو. نروح للاكزامبل الأخير. لأ، هو ما فيش كده، هو بيعمل مقارنة بين الكلام اللي فات كله. ف عندنا تاني إيه في الdocumentation، قال لك عندنا الcache helper، بنستخدم الcache helper وشرحناه. الatomic clock، الatomic clock ليه فيديو كامل إن شاء الله هينزل المرة الجاية. وحاجة مهمة، الفيديو الجاي ممكن ينزل معانا، خلوها مفاجأة. تمام. في الغالب هنشرح معانا اللارافيل تلسكوب أو اللارافيل هورايزون، هنشرح الاتنين. فممكن نبدأ بالأوتوميك كلوك الأول عشان نكمل بقية سلسلة الكاش. والفيديو الجاي اللي بعديه ممكن لو الوقت أتيح معايا الفيديو الجاي ممكن يبقى معايا التلسكوب الهورايزون، أو هنفصلهم في فيديو لوحده. فإن شاء الله انتظرونا الفيديو القادم ونكمل مع بعض سلسلة الكاش بالأوتوميك لوكس. شكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.